الحجر ديالها والماء ديالها. Donc ملي كتبني بها هذاك الحمر ولا داك التراب ديال مراكش ما غتلقاهش في جهة اخرى. طاهر بن جلون قال يوما ما بان فرنسا كنموذج كبلد تقام فيه 100 مسرحية، اكثر من 100 مسرحية في اليوم. عليكم، تحية تربوية للجميع. اباء الغازي، فرع العالية المحمدية، 20 سنة. انا جيت فرحانة انني جيت تواجدت معهم في الجامعة الصيفية اللي نظمت علينا الجمعية المغربية لتربية الشبيبة اميج، استثنائية. وصراحة كان الجامعة ديما كتخلينا نستافدوا من شحال من حاجة، من خلال الورشات اللي كنظموا لينا، دورات تكوينيه، اللقاء مثلا بحال اللقاء التواصلي اللي جابوا لنا اليوم، شحال من حاجة كيزيدوا يفيدونا بها اللي كيخليونا نزيد نعرفوا طريقه التربية ديالنا مع الاطفال، وكيزيدوا يعرفونا بالجمعيه اكثر واكثر في كل مرة كنجيو لها. كتفوتوا واحد الفرصة باش تزيدوا تنميو فيها وتزيدوا تطوروا الا كان عندكم شي مهارات اللي الا كنتو كتحشموا تقولوهم قدام الناس، الا كان عندكم شي اراء كتبغيو تبادلوهم الناس، كتفوتوا عليكم فرصة ديال الحوار، شحال من حاجة كتقدروا تفوتوها، mais خاصكم تجربوا. الحجر ديالها والماء ديالها. Donc ملي كتبني بها هذاك الحمر ولا داك التراب ديال مراكش ما غتلقاهش في جهة اخرى، ويبوزار مرموشه ما غتلقاهش في جهة اخرى. ماشي معنيتو non، بالعكس هذيك الخصوصية مهمة، وهي اللي كتعطي la valeur، وهي اللي كتعطي le patrimoine matériel immatériel اللي كل مرة الناس كتمشي لليونسكو باش تحفظو. علاش؟ لان ماشي غير باش تحفظو باش ليك، لانه ذاكره انسانيه، الحفاظ على البشر، الحفاظ على la mémoire de l'humain. لانه حنا راه غادي نمشيو، ولكن ما يظل القصائد، ما يظل هو إبداع الإنسان فوق البسيطة. هذا هو اللي كيبقى، سواء كان مسرح، فن، hip hop، ولا موسيقى، ولا فنون تقدر تجي. لأن الإنسان كل ما تطور، كل ما تطورت معاه آليات الإبداع، كل ما خلق فنون أخرى. وغادي نخلي الزملاء ديالي يجاوبوا. شكرا.